يلخص لنا أمير المؤمنين العلاقة الزوجية اللي كانت بينهما. شلون؟ وأنا أقول لكل زوج وزوجة إذا تريدون زواجكم ناجح شوفوا علي بن أبي طالب والزهراء شلون كانوا يتعاملون. شلون لا يجي يقول لي والله واحد أنا مو علي ولا هي فاطمة سلام الله عليهم، لا لا، ولكم في رسول الله أسوة، كن نقتدي كن نتعلم. لقد كان لكم نعم في نتعلم رسول منهم الله حتى أسوة ننجح حسنة. زواجي، حتى أعيش حياة زوجية سعيدة. نعم. علي بن أبي طالب يقول فوالله ما أغضبتها قط، ما ضوجتها أبد، ولا أكرهتها على أمر قط، ولا جبرتها. آية شلون يعامل الزهراء، هو يقول شلون كانت تعاملني، ولا أغضبتني ولا عصت لي أمره. ايش قد حلو، ايش قد حلو. لا أنا ضوجتها ولا جبرتها. أسلوب التفاهم، أسلوب المحبة. نقعد نتفاهم نتفق، خلي الخطوط نتفق عليها، ما يصير أنا أمشي اللي براسي وزوجتي تريد اللي براسها وأنا أعاند وهي تعاند وتصور كأن أعداء. لا لا، حياة أسرية زوجية بالتفاهم. لا أغضبتها ولا أكرهتها، أي من جهة أمير المؤمنين. هي ما أغضبتني ما ضوجتني وبعد شنو، ولا عصت لي أمره، ما تعصي أمري. هذا اللي يريد يكون حياته الزوجية سعيدة خليه يتعلم من علي وفاطمة. يطبق فقط هذين المفهومين. يعني شنو يصير؟ نقعد نتفق وبما يرضي الله، شنو اللي يرضي الله نسوي.